السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل جيبة بناتي سهلة جدا وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هستخدم خيط صوف متوسط سمك، لكن تقدري تستخدمي أي نوع خيط على حسب الموسم اللي انت بتشغلي فيه الجيبة. تقدري تستخدمي قطن أو خيط الصوف زي ما انت حابة. مع النهاردة بردك بنستخدم إبرة رقم 3.5 ملم. ان شاء الله هنشغل الجيبه النهارده من سن يوم ل3 شهور، لكن زي ما قلت لكم تقدروا تشغلوها لاي سن او فئه عمريه. طيب ازاي بنقدر نحدد المقاسات؟ المقاس بيكون هو مقاس دوران الصدر، يعني نفس مقاس دوران الصدر للاطفال لاي فئه عمريه هو نفس المقاس اللي بنبتدي بيه الوسط او البدايه بتاعه الجيبه اللي هنشغلها مع بعض النهارده. بسم الله الرحمن الرحيم. بختار لونين من الخيط وببتدي بعمل مجموعه سلاسل حوالي 10 او 12 او 14 سلسلة على حسب عرض الكمر اللي انت محتاجاه للجيبة. يعني تقدري تغيري في المقاس ده زي ما انت حابة. نبتدي من 10 سلاسل او 12 او 14 او اكثر او اقل زي ما انت حابة. المهم ان الكمر الخاص بالجيبة اللي بيكون حوالين دوران الوسط هو دوت اللي بنبتدي بيه الجيبة بتاعتنا النهاردة. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين. هدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج. طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية. هبتدي ارتفع مجموعة من السلاسل. بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله بلف الخيط واخرج منها كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بما اننا بنشغل الجيبة البيبي صغيرة خالص، يعني عمر من يوم ل3 شهور، فنعتقد ان ال10 او 12 سلسلة بيكونوا كافيين جدا، ما ينفعش تزودي اكتر من كده. اما طبعا بالنسبة للمقاسات الاكبر بتزودي عدد السلاسل على حسب عرض القمر اللي انت محتاجاه، يعني كأنك بتعملي حزام. نرتفع كمان سلسلتين، 1 2، نخليهم 12 يكونوا بشكلهم حتى كمان باين معانا. طيب في البداية ابتدي اشتغل بغرزة العمود بلفة، لكن تقدري تشتغلي بغرزة الحشو او بغرزة النصف عمود او بغرزة العمود بلفة على حسب ما انت حابة. يعني نقدر نبدل ما بين ال3 غرز دول. ارتفاع غرزة العمود بيكون 3 سلسلة. برتفع 1 2 3 وهسيب 1 2 3 4. طب ليه سبتي رقم 4؟ انت مش قلتي 3 سلاسل بس ارتفاع؟ رقم 4 بعتبر ان ال3 سلاسل دول اشتغلتهم فوقيها، فمش عاوزة اشتغل فوقيها تاني. هروح بقى لرقم 5 وابتدي اشتغل اول عمود بلفة موجود عندي. ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا كده معايا حلقتين، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة. وهسيب 4 سلاسل، 1 2 3 4. وفي رقم 5 بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. بيكون عندي على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. بعتبر ده كده العمود رقم 2. واللي بعده كل حلقه او كل سلسله بشغل في الحلقه الخلفيه الباك لوب غرزه عمود بلفه 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب كده خلصنا خلاص الراوند الاول. السطر التاني بنشتغله فين يا بنات؟ وكل السطور اللي جايه بتكون بنفس الطريقه او بنفس التصميم اللي هنشتغله مع بعض في السطر اللي جاي. برتفع 1 2 3، بلف شغلي الناحيه التانية. هنا بيكون عندي الاعمده زي ما احنا شايفينها، وفي طبعا ما بين كل عمود وعمود فراغ، ده ماليش علاقه بيه تماما، ما بشتغلش في الفراغات اللي بين الاعمده. والفراغ الطبيعي اللي المفروض بنشتغل فيه لو يعني بنشتغل غرزة عادية، الفراغ الصغير اللي هو دوت زي ما احنا شايفين بيكون فوقيه حرف الفي او شكل رقم 7 في ضلعين امامي وخلفي. لكن انا محتاجة ان انا اشتغل بشكل كأنه عامل زي الاستيك او الزجزاج. طيب بنعمل ايه؟ انا عندي هنا طبعا بيكون عندي زي ما احنا شايفين حلقة امامية وحلقة خلفية.
ماليش دعوة بالحلقة الامامية، بسيبها تماما واروح للحلقة الخلفية الباك لوب وببتدي اشتغل ايه العمود اللي انا هشتغله. اول 3 سلاسل فوق اول غرزة فمش هشتغل فوقيها، هروح لتاني غرزة بلف الخيط وبروح لتاني غرزة بسيب اول واحدة لان فوقيها 3 سلاسل، وتاني غرزة بسيب الحلقة الامامية زي ما اتفقنا مع بعض مش هشتغل فيها، وبروح للحلقة الخلفية بس وبدخل واشتغل العمود بلفة اللي احنا هنشتغله في الفراغ ده. كده 2، بروح للفراغ اللي بعده الحلقة الخلفية في الباك لوب 3، بلف الخيط. الغرزة اللي بعدها عندي هنا حلقة امامية وحلقة خلفية وماليش علاقة خالص بالفراغ اللي تحته، بدخل في الحلقة الخلفية يعني بسيب الامامية اهي وبدخل في الحلقة الخلفية اشغل العمود بلفة زي ما احنا شايفين، وبكمل الراوند كله لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. بيكون معايا نفس عدد الاعمدة اللي ابتديت بيها في السطر اللي فات، في كل سطر بيكون معانا نفس العدد زي ما احنا شايفين. والحكمة او الفكرة من طريقة الشغل الجزء الاول من الجيبة هي اني بشغل في الحلقة الخلفية من الغرزة، لكن زي ما قلت لكم تقدري تستبدلي العمل بغرزة حشو او بغرزة نصف عمود او بغرزة العمود بلفة زي ما احنا اشتغلنا مع بعض النهاردة. كده بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بتكون في ثالث سلسلة ارتفاع وناخد بالنا منها لاني بتكون جايب كيرف مايل 1 2 3 بالشكل دوت. الله اكبر الله اعظم والعز والدوام لله. نفصل بس ايه عشان الصلاة وبعد كده نرجع تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وهنبتدي نشتغل مع بعض الراوند اللي جاي، وزي ما قلت لكم في البداية ان كل السطور اللي جاية لغاية ما توصلي لمقاس دوران الوسط او مقاس دوران الصدر بيكون بنفس الطريقة. برتفع 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. اول فراغ ما بشتغلش فوقيه، وكمان الفراغات اللي تحت دي احنا ما بنشتغلش فيها، احنا بنشتغل فين في الحلقة الخلفية من كل غرزة. هلف الخيط وبسيب اول فراغ بروح لتاني فراغ بسيب الحلقة الامامية وبروح للحلقة الخلفية وببتدي اشتغل العمود بلف. كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بكون في ثالث سلسلة ارتفاع بردك في الحلقة الخلفية من السلسلة. بكمل لغاية ما بوصل لمقاس اللي هو طبعا دوران الصدر او الوسط. بالنسبة للاشخاص البالغين بيكون مقاس الوسط مختلف عن دوران الصدر، لكن بالنسبة للاطفال بيكون المقاس قريب جدا، فاحنا ما بنحبش ان احنا نعمل اختلاف، فبمشي على نفس مقاس دوران الصدر. بالنسبة طبعا لمقاس دوران الصدر في فيديو موجود ليه على القناة لكل الفئات العمرية من سن يوم لسن 16 سنة. زي ما احنا شايفين الطريقة اللي بنشتغل بيها بتدينا الشكل ده، كأنك بتمشي بشكل الزجزاج، جزء نازل جزء طالع جزء نازل وهكذا، كأنك عاملة بالظبط ايه استك او زجزاج. بكمل لغاية ما بوصل لمقاس دوران الصدر بالنسبة طبعا لسن يوم او من سن اليوم ل3 شهور، وهو بيكون من 20 ل21 سنتي. وبعد كده ارجع لكم نكمل الجيبة مع بعض. رجعت لكم تاني وكده اشتغلنا 32 سطر بغرزة العمود بلفة في الحلقة الخلفية للغرز اللي احنا اشتغلناها مع بعض. زي ما احنا شايفين كده بيوصل المقاس معايا ل40 سنتي، وهو مقاس الدوران بالكامل للصدر. اما مقاس نصف دوران الصدر بيكون 21 سنتي زي ما قلنا مع بعض من البداية. يعني كل وش من كل وجه من الوجوه دي بيكون عندي 21 سنتي او 20 سنتي، لان عندنا مقاس دوران الصدر للبيبي من سن يوم ل3 شهور بيبتدي من 40 سنتي ل 42 سنتي، ونصف الدوران بيكون من 20 ل 21. بيكون ده الشكل زي ما احنا شايفين الطريقة دي. طيب في المرحلة اللي جاية ببتدي اعمل ايه؟ ببتدي اقفل بقى ايه الوش ده مع بعض. هنجيب هو طبعا الوشين نضاف زي ما احنا شايفين، اي وش منهم هنبتدي نشتغل عليه. بضم الوشين على بعض بالشكل ده، هرتفع سلسلة واحدة بس، هي مش ارتفاع اي حاجة خالص، وهدخل في اول غرزة في الحلقة الخلفية مع الحلقة اللي باينة قصادي في الجهة المقابلة. احنا عندنا طبعا الجهة المقابلة
بتكون مجرد بس ايه عبارة عن سلاسل. والف الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة. ارجع تاني اخد الحلقة الخلفية للغرزة اللي وراها مع الحلقة اللي قصادها على طول او في خلفها من الشغل، واشغل غرزة منزلقة. اسحب الخيط من الحلقتين ومن الحلقة اللي عندي على الابرة، وهكذا بكمل على كل الغرز اللي بتقابلني بنفس الطريقة لغاية ما بوصل ايه لنهاية الغرز. كده 1 2 3 4 5 وهكذا لغاية ما بوصل كده 6 للنهاية. 7 8 9 10 11 12 الغرزة الأخيرة، بالشكل ده. طيب كده خلاص خلصنا زي ما احنا شايفين. هي اعتبرت بصوا الشكل عندنا هتلاقوه شكل من الاشكال طبعا المرتفعة معانا، يعني مش باين اي حاجة، سواء انت هتشتغل على الوش ده او على الوش ده مفيش اي مشكلة. طيب السطر اللي جاي دوت هرتفع سلسلة، بس مش هبتدي اكمل باللون ده، هسحب الخيط بس شوية، بس مش هقصه يا بنات وهسيبه زي ما هو. طيب عايزين نبتدي نشتغل بقى الجيبة نفسها بتاعتنا من الجهة التانية. الجهة اللي فوق دي هنسيبها دلوقتي لان احنا عايزين نعمل بيها الحزمة الخاصة ايه بالجيبة في نهاية الفيديو. طيب دلوقتي نبتدي نشتغل الجيبة لتحت. هنبتدي نعمل نجيب اللون التاني، وزي ما انت حابة تقدري تعمليها بلون واحد او باكتر من لون زي ما بنشغلها مع بعض دلوقتي زي ما احنا شايفين. هجيب البداية عندي بردك نفس المكان اللي هنا اهو، هو اللي هبتدي ادخل فيه من تحت هنا. هجيب الخيط الجديد هلف حلقة على الهواء، هدخل الف الخيط واخرج منه واقفل عقدة بداية. ابتدي اسحب الخيط من المكان اللي احنا واقفين فيه ده زي ما احنا شايفين هنا، وهرتفع بسم الله 1 2 3 فوق المكان اللي هو بيكون قمة كده عالي. هشتغل عمود واحد بس فوق العمود بالعرض زي ما احنا شايفينه كده، العمود بالعرض هشتغل 2 عمود بلفة. هدخل من تحت كده وبخلي معايا خيط البداية بقى عشان اخفيه، واشتغل 2 عمود، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. هرجع هلاقي المكان اللي هو طبعا نازل لتحت المفروض ان هو مكان قمة، هشتغل فيه عمود واحد بس، وعرض العمود نفسه العمود نفسه من تحته كده بشتغل عليه 2 عمود بلفة، 1 كمان مرة 2. هيقابلني المكان اللي هو منتصف القمة ده هشتغل فوقيه عمود واحد بس، بعد كده يقابلني عمود كامل، عرض عمود كامل بشتغل فيه 2 عمود، وهكذا عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند زي ما احنا شايفين. احنا ابتدينا دخلنا اللون التاني. انا حبيت ان احنا نعملها باكتر من لون عشان بس نشوف الخطوات مع بعض ترتيبها مع بعض ازاي. وبخص طبعا في فيديو النهارده البنات المبتدئات اللي طلبوا مني ان احنا نشتغل بعض الملابس للاطفال اللي تكون سهله وبسيطه عليهم. اشتغلت 3 سلاسل اللي هما بمثابه عمود بلفه فوق المكان اللي هو فوق القمه، بعد كده على عرض العمود بشتغل عمودين، المكان اللي في المنتصف عمود، عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغايه ما بخلص الدوران كله. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهايه السطر زي ما احنا شايفين كان في النهايه عندي عمود بلفه بالعرض اشتغلت فيه 2 عمود. هروح بقى ايه المكان ده خلاص اشتغلنا فيه، هروح لتالت سلسله ارتفاع 1 2 رقم 3 بدخل وبقفل فيها بغرزه منزلق. ببتدي ارتفع فوق الثلاث سلاسل 3 سلاسل زيهم بسم الله 1 2 3 وهعتبرهم عمود بلفه، وفوق كل فراغ لمسافه 7 سطور بشتغل عمود بلفه واحد. وطبعا ال7 سطور دول بالنسبه لمقاس البيبي هو طول الجيبه بالكامل. انتوا بتشتغلي بقى ايه بنفس الطريقه طول ارتفاع الجيبه اللي انت حباه للسن اللي انت طبعا هتشغلي له الجيبه.
لغاية ما توصلي للمقاس المناسب. وبعد كده اخر 3 سطور بنشغلهم بطريقة تانية. بكمل فوق كل غرزة عمود. طيب احنا دلوقتي بقى بنشتغل فين؟ بنشتغل تحت حرف الفي بشكل طبيعي، يعني في الفراغ العادي اللي احنا بنشتغل فيه الكروشيه بشكل معتاد. بنزل تحت حرف الفي وبشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني لمسافة 7 سطور او لمسافة طول الجيبة طبعا المناسب للطفلة اللي بتشغلي لها الجيبة. عمود واحد فوق كل عمود، مش هعمل اي تزايد خلاص ومفيش اي شيء مختلف. عمود واحد فوق كل عمود يقابل بالشكل دوت لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. بكمل الراوند كله 7 سطور زيه. وفي نهاية السطر بعد ما اخلص العمود الاخير باجي في ثالث سلسلة ارتفاع زي ما عملت هنا بالظبط، بقفل بغرزة منزلقة. هكمل السطر دوت وبعد منه 6 سطور، بحيث ان احنا طبعا في النهاية يكون الاجمالي لينا باللون دوت زي ما احنا اشتغلناه مع بعض، بداية من السطر اللي شبكنا فيه اللون اللي هو البنفسج ده، يكون معانا 8 سطور. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده، اشتغلت 8 سطور زي ما احنا شايفين، 1 2 3 4 5 6 7 8. الثلاث سطور اللي جايين بيكون ليهم شكل تاني مختلف. وزي ما قلت لكم في البداية نقدر الثلاث سطور اللي جايين نستبدلهم ب3 غرز، اما انك تشتغلي بغرزة العمود او تشتغلي بغرزة النصف عمود او تشتغلي بغرزة الحشو. هشتغل معاكم دلوقتي بغرزة النصف عمود، لكن زي ما قلت لكم تقدري تستبدليها باي غرزة من الغرز الثلاثة. في اخر غرزة عندنا بعد ما اشتغلتها بروح لثالث سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة. طيب بما اننا هنشتغل بغرزة النصف عمود، ارتفاع للنصف عمود بيكون سلسلتين. السطر اللي جاي ده انا محتاجة اشتغل غرزة سلسلة غرزة سلسلة غرزة سلسلة وهكذا، ايا كانت بقى حجم الغرزة، اما غرزة حشو او غرزة نصف عمود او غرزة عمود بلفة زي ما انتوا حابين. في البداية طيب عشان نشتغل غرزة نصف عمود وبعديها سلسلة، برتفع ارتفاع غرزة النصف عمود وبعد كده بعديها سلسلة، يعني بشتغل 3 سلاسل وبعد كده بسيب فراغ من تحت، يعني الفراغ ده اللي احنا هنشتغل فيه هسيب فراغ بعده واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده. اما اني اشتغل سلسلة واحدة بس ومش هعتبرها اي ارتفاع، وهبتدي في نفس الفراغ اشتغل غرزة نصف عمود بشكل طبيعي. طيب ازاي بيكون غرزة نصف عمود بنشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي هو لان السلسلة اللي ارتفعتها دي مجرد بس سنادة او مسند للغرزة اللي احنا بنشتغلها. هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة، 1 2 3، وبالشكل ده بكون اشتغلت غرزة فوق اول غرزة بتقابلني. بعديها سلسلة، هسيب فراغ تحت السلسلة واروح للفراغ اللي بعده اشتغل، يعني بسيب فراغ واروح للي بعده اشتغل نصف عمود، سلسلة، بسيب تحتها، بلف الخيط على الابرة الاول، بسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده اشتغل غرزة نصف عمود، وهكذا حتى نهاية الراوند. زي ما قلت لكم تقدروا تستبدلوا غرزة النصف عمود بغرزة عمود بلفة او بغرزة حشو. اخدنا سلسلة، بلف الخيط على الابرة، بسيب فراغ وبروح للفراغ اللي بعده ادخل اسحب الخيط واخرج. عندي 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مع بعض، سلسلة، بسيب تحتها فراغ واروح اشتغل نصف عمود لغاية ما بوصل لنهاية الراوند كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. في نهاية السطر اشتغلت غرزة نصف عمود بعدها سلسلة، هسيب طبعا الفراغ اللي بعدها وهروح لأول غرزة نصف عمود اشتغلتها، حرف الفي الخاص بيها، بقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي هبتدي اشتغل فين؟ مش هشتغل فوق الغرز، هشتغل فوق السلسلة، يعني همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للسلسلة بالشكل ده، وفوق السلسلة هبتدي بقى ارتفع واشتغل غرزة نصف عمود وبعد كده نكمل السطر. طيب نرتفع سلسلة ونعتبرها مجرد بس سنادة للغرزة اللي هنشتغلها، وبلف الخيط وبدخل داخل او من فوق السلسلة اللي تحت دي، هي في نفس المكان، اشغل غرزة نصف عمود بالشكل ده. بعدها سلسلة، السلسلة دي هسيب تحتها فراغ، الفراغ ده هيكون فوق غرزة النصف عمود اللي كانت في الراوند او في السطر اللي قبله. هلف الخيط، هسيب الغرزة بتاعت النصف عمود دي واروح لفوق السلسلة اللي بعدها واشغل النصف عمود اللي هشتغلها الجديدة. هاخد بعدها سلسلة، هسيب تحتها النصف عمود اللي تحت واروح فوق السلسلة اشتغل نصف عمود، والسطر كله بشتغل سلسلة نصف عمود سلسلة نصف عمود، بس في الاماكن اللي احنا شايفينها زي ما احنا شايفين، يعني بدل ما بشتغل فوق الغرزة نفسها لا بشتغل فوق السلسلة وبسيب الغرزة اللي وباخد فوقيها سلسلة.
اخدنا سلسلة، سيبنا نصف عمود تحتها ورحنا للسلسلة اللي تحت دي اشتغل فوقيها نصف عمود، سلسلة مسافة بسيب تحتها غرزة واروح فوق السلسلة اشتغل نصف عمود، سلسلة مسافة واسيب تحتها غرزة واروح فوق السلسلة واشتغل نصف عمود، سلسلة، وهكذا سلسلة نصف عمود، سلسلة نصف عمود، سلسلة نصف عمود، لغاية ما بخلص الراوند كله. وفي نهاية الراوند بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة نصف عمود، وارجع اكرر نفس اللي انا عملته، بمشي بمنزلقة لغاية السلسلة الاولى اللي هتقابلني واشتغل بنفس التكرار دوت، سلسلة نصف عمود، سلسلة نصف عمود، بكمل السطر دوت والسطر كمان اللي بعده بنفس الطريقة، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية الراوند رقم 3 بغرزة المربعات زي ما احنا شايفين اللي هي شبكة المربعات، بعد ما اخدت اخر نصف عمود بعديه سلسلة هروح لاول غرزة اشتغلتها وهقفل بغرزة منزلقة. وفي السطر الاخير ببتدي اشتغل باي نوع من انواع الغرز الحشو، يعني غرزة الحشو العادية او غرزة الحشو المبرومة او غرزة الحشو العكسية، اي واحدة من الثلاثة هتنفع معانا للسطر الاخير. لكن بما اننا بنشرح الدرس النهاردة للبنات المبتدئات او لكل البنات حتى المحترفات بطريقة سهلة وبسيطة، عايزين نعمل حاجة سهلة وبسيطة ما فيهاش اي تعقيد، هنشتغل بغرزة الحشو العادية. ارتفاعنا لغرزة الحشو بيكون سلسلة، برتفع سلسلة وفي نفس الفراغ هو بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين على الابرة بلف الخيط وبخرج منها. فوق السلسلة بردك بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي فوق السلسلة اسحب الخيط واخرج، كده بيكون معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم، 1 2. فوق الغرزة حشو، غرزة النصف عمود بشغل فوقيها حشو، فوق غرزة السلسلة بشغل فوقيها حشو، وكل فراغ يقابلني بشغل فوقيه حشو لغاية ما اوصل الى نهاية السطر او نهاية الراوند. هكمل الراوند كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر احنا كده خلاص الجيبة كاملة تمام. اذا هتستخدميها جيبة بس كده زي ما احنا شايفينها هتوقفي على كده ونقفل بنفس الطريقة، اني في اول غرزة اشتغلتها بعمل غرزة منزلقة خلاص، بعد كده الحلقة اللي عندي على الابرة بلف خيط وبخرج منها وبسيب مسافة من الخيط وببتدي ايه اقص، والخيط ببتدي لو هشتغل بإبرة التنظيف بسيب 10 سنتي عشان تسمح لي طبعا ان انا اقلب الابرة، لكن لو هنضفها بالشكل ده بدخل من تحت الغرزة من هنا مرة ومن هنا مرة، بسحب الخيط لغاية ما بخفيه خالص خالص ما يكونش باين. لو بنضف بإبرة الكروشيه بكتفي ب5 سنتي او 4 سنتي زي ما احنا شايفين، وفي النهاية بنضفها زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده بكون اختفت معانا خلاص، كده الجيبة ايه كده اكتملت جيبة. طيب لو عاوزين نعمل بقى ايه حمالات من فوق على شكل ايه سالوبيت، نعملها ازاي؟ هنجيب احنا طبعا قسنا المقاس الخاص بالقمر او الوسط. انا لما باجي اقيس يا بنات ما بقيس من عند المكان اللي فيه الانش، الاي ان دي انش، مش بقيس منها، بقيس من عند ايه السي ام سنتيمتر. اتمنى بس تكون واضحه. كده عندنا دول 21 سنتي اللي هو مقاس القمر بالكامل زي ما اتفقنا من البداية، يعني في النهاية كان الدوران كله 42 سنتي. هسيب منهم كام سنتي؟ هسيب منهم 10 سنتي في المنتصف. المفروض ان ال10 سنتي دول اللي هما بيكونوا عند لو فستان بيكونوا عند المكان اللي هو عند الرقبة، بنسيب 10 سنتي او 11 سنتي على حسب ايه سن الطفلة، يعني مثلا لو من يوم لشهر بنسيب 10 سنتي، لو من يوم لشهرين بنسيب 10 ونص، 10، لو من يوم ل3 شهور بسيب 11 سنتي، وهكذا. يعني بنسيب المكان اللي المفروض بيكون عندنا بالنسبة طبعا لمقاسات الصدر المربع بيكون هو المقاس اللي هو عند ايه الرقبة. طيب في المرحلة دي هنبتدي بقى ايه السطر الاخير، هبتدي اشتغل. احنا ماشيين كده هسحب بقى الخيط تاني ونبتدي نشتغل. طيب هشتغل السطر الاخير ده بغرزة الحشو. انا عندي هنا خيط البداية خالص خالص اللي ابتدينا بيه موجود، لسه موجود عندي هنا. انا كنت ارتفعت سلسلة مجرد بس ارتفاع سلسلة عادية وهي فعلا اللي انا محتاجاها. هشتغل في نفس الفراغ غرزة حشو وافضل اشتغل غرزة حشو لغاية ما اوصل ايه
للفراغ اللي انا حاطه فيه الماركر. حطيت الماركر على اي اساس زي ما قلت لكم، خليت 10 سنتي في المنتصف ووزعت بقيه ايه المقاس عندي على جانبين. هنلاقي عندنا هنا غرزة العمود بشتغل عليها 1 2، وفوق الجزء اللي هو طبعا رأس العمود نفسه غرزة واحدة بس حشو. ارجع على جسم العمود 1 2، نرجع فوق قمة العمود بشتغل حشو واحدة، ومعايا ايه زي ما احنا شايفين طرف خيط البداية بخفيه معايا ايه في الشغل. 1 2، وقمة العمود نفسها غرزة حشو واحدة. 1 2، قمة العمود نفسها اهي غرزة حشو واحدة زي ما احنا شايفين. بس انا عايزة ارجع تاني، معلش عفوا. دلوقتي يا بنات هضطر ارجع بس مجموعة من الغرز لسبب واحد بس، ان انا المكان اللي في المنتصف ده مش المفروض مش هشتغل فيه. هنا الماركر عندي هنا المفروض هو بداية الشغل للحمالة اللي هنعملها، لكن الماركر ده هيكون نهاية المكان اللي هشتغل فيه الحمالة. علشان كده بس ايه سامحوني، هرجع 1 2 3 4 5 غرزة حشو. ال5 دول على ايه؟ على العمود اللي هو بالعرض والقمة بتاعته، والعمود التاني اللي كان بالعرض. قمة العمود هنا اللي احنا اشتغلناها فيها الحشو دي هسيبها مش هفكها، هرتفع فوقيها ايه 1 2 سلسلة، وهعتبر ان انا اشتغلت في الفراغ ده كده عمود بلفة. طيب ازاي يا رندا؟ لاني اشتغلت حشو وفوق منه سلسلتين، يعني ارتفاعي كده مسافة 3 سلاسل، يعني غرزة عمود بلفة. هروح بقى اشتغل غرزة عمود بلفة 2 غرزة عمود بلفة على العمود بالعرض كده كده 1 2، ارجع قمة المكان هنا بدل غرزة حشوة تبقى عمود، ارجع بعرض العمودين كده، عرض العمود قصدي، باخد عمودين 1 2، ومكان الماركر هيكون اخر عمود عندي في المكان ده اهو. انا كده الماركر ده خلاص وصلت ايه للمرحلة دي، ان انا ايه عايزة خلاص ابتدي اشتغل الحمالة زي ما احنا شايفين. وهنا يا بنات هيكون على فكرة ظهر الجيبة مش وشها، المكان اللي بتبتدي تشتغلي فيه الحمالات بيكون ظهر الجيب. ارتفع بقى 1 2 3، وهلف شغل الناحية التانية، وهبتدي اشتغل على الغرز اللي احنا اشتغلناها بالعمود بلفة، غرزة عمود بلفة زيها كده. اول واحدة اشتغلت فوقيها 3 سلاسل، تاني واحدة 3 4 5 6، والغرزة الأخيرة هكون فوق 3 سلسلة ارتفاع عندي. يبقى عندنا كده 1 2 3 4 5 6 7. حابين تزودوا شوية مفيش مشكلة. 3 سلاسل 1 2 3، وارجع تاني الف الناحية التانية، واروح طبعا اول فراغ اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، واروح اشتغل فوق كل عمود عمود لغاية ما بوصل لطول الحمالة اللي انا محتاجاها للبيبي او للبنوتة. بكمل بقى طول الحمالة بنفس الطريقة، اني بفضل اشتغل رايح جاي رايح جاي رايح جاي لغاية ما اوصل لطول الحمالة المناسب. وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض بقية ايه الجيبة بتاعتنا النهاردة. زي ما احنا شايفين بصوا خلاص تبتدي خلاص الحمالة كده جاية من نفس الشغل نفسه زي ما احنا شايفين. هكمل لغاية ما اوصل لطول الحمالة المناسب وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. اشتغلت 17 سطر هو طول الحمالة اللي انا محتاجاه. انتوا طبعا تقدروا، مش هحدد لكم حجم معين او طول معين لارتفاع الحمالة دي، ترتفعيها زي ما انت حابة على حسب مقاس الطفلة. طيب انا هنا بعد ما اشتغلت الطول اللي انا محتاجاه، انا كده كده واقفة في جهة اليسار، لكن افرضوا ان انا واقفة في جهة اليمين ومحتاجة ان انا اجي جهة اليسار. لو خلصت السطر بتاعي وفي جهة اليمين وعايزة اوصل لليسار، همشي بغرزة منزلقة فوق كل غرزة بتقابلني، او بغرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل للمكان ده. طيب في المكان ده هعمل ايه بقى؟ هرتفع سلسلة وهمشي بغرزة منزلقة
فوق كل فراغ يقابلني لغاية ما بوصل ايه للحمالة من الاسفل، يعني القاعدة بتاعت الحمالة زي ما هنشوف دلوقتي مع بعض. بمشي بغرزة منزلقة فوق كل الفراغات اللي بتقابلني لغاية ما بوصل لايه لقاعدة الحمالة اللي انا كنت ابتديت من عندها. بكمل بنفس الطريقة غرزة منزلقة فوق كل فراغ يقابلني وهرجع لكم. كده بكون وصلت لقاعدة الحمالة. خلاص بشيل بقى الماركر الاول لان انا كده خلاص ادى المهمة الخاصة بي. طيب هبتدي بقى امشي بغرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني في المكان ده. همشي هشتغل حشو هنا، وكالمعتاد بمشي باتنين حشو على عرض الغرزة، وفوق قمة الغرزة حشو واحدة لغاية ما اوصل للماركر التاني بالشكل ده اهو. 1 2 وفوق القمة واحدة لغاية ما اوصل لمكان الماركر التاني. كده وصلنا لمكان الماركر. خلاص ابتدي اشتغل في المكان دوت غرزة غرزة حشو واحدة، وفوقيها سلسلتين 1 2. كنا هناك بنشتغل، انا اشتغلت كده 1 عمود، بعتبر 1 عمود. فوق الغرزة دي هشتغل كده 2 وكمان 1 يبقى 3. قمة الغرزة 4 و2 هنا 5 6، وقمة المكان هنا الغرزة يبقى رقم 7. بكمل بقى بنفس الطريقة اللي انا عملتها هنا، اني برتفع 3 سلسلة 1 2 3 وهلف شغلي الناحية التانية، وفوق كل عمود عمود لغاية ما اوصل لنفس عدد السطور اللي اشتغلتها للحمالة التانية بنفس الطريقة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبعد ما خلصت الحمالة رقم 2 زي ما احنا شايفين، ومشيت بمنزلقة كمان لغاية ما وصلت للمكان ده. هبتدي بقى امشي بغرزة حشو لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. وممكن لغاية كده وخلاص، ممكن مش محتاجين ان احنا نكمل بغرز الحشو عادي خالص، لكن عشان احنا ايه ابتدينا بسطر حشو فهنكمله بنفس الطريقة. وبمشي بغرزة حشو فوق كل فراغ يقابلني زي ما احنا ايه شفنا مع بعض، ان فوق العمود عرض العمود بشتغل 2 حشو، فوق المكان اللي في المنتصف ده بشتغل حشو واحدة. بكمل لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. في نهاية الراوند فوق اول غرزة اشتغلتها بدخل وبقفل بغرزة منزلقة وخلاص بقى شكرا. بقص الخيط وببتدي انضف الخيوط زي ما شفنا في الجزء اللي في القاعدة. مرة بسحب الخيط من هنا ومرة ايه بسحبه من هنا لغاية ما بخفيه خالص ايه تحت الغرز. بالشكل ده خلاص بقى بنعمل الجيبة. وبنجيب الحمالات بنخيط لها طبعا ازرار، بنحط لها زرار او 2 في كل حمالة بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. بتكون الجيبة بتاعتنا في شكلها النهائي. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس دايما يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.